من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز. سبحان الله. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف فإن تولوا فقل حسبي الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ما شاء الله. إن تولوا فقولوا حسبي فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت عليه توكلت
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان
ويبقى وجه ربك ذو الجلال
وبلغنا رسوله النبي الكريم